يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل زرافة ظريفة جدا. اول حاجة انا عملت القاعدة وفيها عمود في النص عشان دي اللي هيتثبت فيها الزرافة، وبدأت احط طبقات من الكيك بيضاوية واحط بينها الجناش. وبعدين عشان اعمل الراس بتاعة الزرافة انا محتاج احط قاعدة تكون طالعة لبره شوية عشان تسند راس الزرافة، وبعدين حطيت فوقيها طبقة من الكيك، وبعدين استخدمت فتافيت الكيك وحطيت عليها معلقة جناش وعملت منها عجينة اقدر اعمل منها راس الزرافة. وبعدين بدأت اغطيها بطبقة من الجناش، وطبعا طول الوقت لو حسيت ان في حاجة محتاجة تتنحت او تزيد انا ممكن انحت او ازود في اي وقت. فانا حسيت ان هي رقبتها محتاجة تتنحت من ورا ومن الجناب عشان تكون ارفع من كده شوية. والرقبة حسيت شكلها مش واقعي قوي فبدأت انحت منها شوية عشان يكون شكلها واقعي اكتر، فنحتها من قدام وزودتها من ورا بعجينة الكيك. وفضلت انحت وازود لحد ما حسيت ان شكلها بقى مظبوط، فحطيت عليها طبقة من الجناش وعلى الراس كمان غطيتها بالجناش، وبدأت اعمل عجينة الشوكولاتة. طبعا انا غطيت الزرافة بعجينة الشوكولاتة لان عجينة الشوكولاتة اسهل بكتير في مزجها، ان انا ممكن امزج الشوكولاتة مع بعض بسهولة زي ما احنا شايفين كده. سهل جدا ان احنا نسيحها على بعض ونخليها الفروق تختفي بسهولة. والجزء اللي تحت الراس كله من عجينة الشوكولاتة، ومن فوق كمان حطيت طبقة من عجينة الشوكولاتة عشان أغطي الجناش. وبدأت أمزج كل الفروق بالطول اللي معايا دي، لحد ما بقى عندي الشكل البدائي خالص للزرافة. دلوقتي بقى هبدأ أنحت فيها التفاصيل اللي توصلنا لشكل الزرافة. طبعا الزرافة ليها شكل خاص وليها جزء من عند الرقبة بارز شوية من آخر الرقبة، فالتفاصيل دي كلها لو قدرنا نوصل لها نبقى عملنا الشكل مظبوط. طبعا دي ميزة كبيرة للشوكولاتة ان انا ممكن احط قطعة وامزجها مع بقية الشوكولاتة عشان اوصل للشكل اللي انا عايزاه. بدأت انحت بق الزرافة،
وبعدين عملت المناخير. بس انا ما زلت حاسه ان الجزء بتاع البق والمناخير عند الزرافه بيكون اكبر من كده شويه، مرتفع شويه عن كده، فانا هزود لها عجينه شوكولاته اكتر عشان يكون شكلها واقعي اكتر. وبعدين بعد ما زودت الجزء اللي عند البق، احاول اخليه انسيابي اكتر من كده، وبعدين انحت فيه التفاصيل بتاعت بق الزرافة ومناخيرها. وبين الفتحتين المناخير بتاعة الزرافة بيكون في جزء داخل لجوه شوية، برضو دي من التفاصيل اللي بتفرق جدا عشان تكون مشابهة للزرافة بحد كبير. وبعدين بدأت أحدد مكان العين. الأول حددت بالتول بتاعتي إن مكانها هيكون فين وشكلها كمان هيكون عامل إزاي، وبعدين بدأت أعمل القرون بتاعت الزرافة. وبين القرنين بتوع الزرافة بيكون في جزء برضو مرتفع شوية بين العينين أو فوق العينين بشوية، ده كمان عملته. بدأت أعمل تجويف العين. عشان أعمل تجويف العين أنا رفعت الجزء بتاع الحواجب بتاع الزرافة، حطيت عجينة شوكولاتة ومزجتها، عشان أوصل للارتفاع اللي أنا عايزاه. وعليتها شوية كمان. طبعا القرون والراس بتاعت الزرافة بتبقى فيها شعر، فأنا عملت بالتول بتاعتي شكل الشعر على القرون وعلى راس الزرافة من فوق. طبعا بيكون تشالنج شوية ان انت تخلي العينين يكونوا نفس الشكل، لان دايما الحاجة الهاند ميد مش بتطلع بالظبط هي، فبيكون تحدي ان نطلع العين دي شبه العين دي.
كده العينين بقوا شبه بعض. بدأت اعمل لها التجاعيد اللي تحت عينيها، في كام تجاعيدة كده. وبعدين بدأت اعمل الجزء اللي في الرقبة، الجزء البارز اللي عند الرقبة. دي حاجة بتميز الزرافة جدا ومهمة جدا. فطبعا استخدمت الشوكولاتة، حطيت قطعة من عجينة الشوكولاتة وبدأت أمزجها لحد ما وصلت للحجم اللي أنا عايزاه. وبرضو لازم الناحية التانية تكون زيها بالظبط. وبعدين بدأت أعمل لها الودان، قطعة من عجينة الشوكولاتة عملتها على شكل الودن. وبعدين بدأت أمزجها مع بقية عجينة الشوكولاتة. والودن التانية بنفس الطريقة. الميزة في عجينة الشوكولاتة ان هي بتنشف بسرعة وبتفضل على الوضع اللي انا حطيته فيه. بعدين بدأت اكمل الشعر، اعمل تفاصيل الشعر بتاعت الزرافة. وطبعا من الحاجات المميزة جدا للزرافة الشعر اللي بيكون في ظهرها، فدي برضو بعجينة الشوكولاتة برمتها ولزقتها. وبعدين بدأت أفردها، وبشوكة بدأت أعمل كأنها شعر. تهيألي شكلها بقى زرافة دلوقتي. نبدأ بقى في آخر تفصيلة وأهم تفصيلة، وهي التلوين. ونحط كل تفاصيل الزرافة طبعا بلون بني. بدأت ألون الشعر بتاعها، وبدأت أرسم أشكال عشوائية زي اللي بتكون على الزرافة بالظبط. طبعا وأنا بعمل الزرافة أنا بشوف صور للزرافة من على التليفون، مش تماما من دماغي، عشان أكون عارفة برضو أنا بعمل إيه، أو أكون شايفة شكلها عامل إزاي وأحاول أقلده. والمربعات بتاعت الزرافة بتكون موجودة على وشها كمان، بس بتكون أصغر. دي حاجة أنا ما كنتش باخد بالي منها قبل كده، بس خدت بالي وأنا بعمل الزرافة لأني ركزت في تفاصيل وشها جدا. فعملت مربعات أو أشكال عشوائية صغيرة على وشها كمان. وشعرها طبعا كله بيبقى لونه بني بالقرون بتاعتها.
وبعدين لونت عينيها كمان بلون اسود. ومناخيرها كمان من جوه عشان تدينا احساس العمق، اديتها لون اسود، وبين مناخيرها كمان بس اسود خفيف، وكمان ودانها من جوه احساس الشادو عملته بلون اسود. وكمان الفتحة بتاعت بقها، الفتحة بتاعت بقها انا عملتها بلون بني. وفضلت أدي شادو أسود في مناطق مختلفة من جسمها لحد ما وصلت للشكل اللي أنا عايزاه. وأخيرا في بيتنا زرافة. أتمنى الزرافة تكون عجبتكم. تنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتون عشان توصل لكم كل 3D كيك جديدة بنعملها، وأشوفكم الكيك الجاية. باي باي.